بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كنحاول ندير الفيديو الثاني وكيوقعوا لي مشاكل، ما عرفتش علاش. المهم كنا هضرنا على آخر حاجة، هضرنا على لا سيلول، هضرنا على البروكاريوت وخلاص لا كونستيتيوسيون تاعها. قلنا بأن هي لي سيلول بروكاريوت ملي كتكون باغوا بكتيريان اللي هو بيبتيدو غليكان، وحتى لي بكتيري كينقسموا لغرام بوزيتيف وغرام نيجاتيف، ارغيو بكتيري، او بكتيريان سي دو سويت، بلا ما ندخلوا في هاد الديتاي. دونك هوا باغوا بكتيريان، مومبران بلازميك، وغنمشيو قلت لك ليبيديك، ونشوفوا المومبران انتراسيتوبلازميك بيغمو كلوروفينيا. المومبران انتراسيتوبلازميك هو بحال لي سيلول فيجيتال سوبيريور، يعني اوكاريوت. هو تيشبه له لحقاش هذا المومبران هذا كيدير الدور نتاع لا فوتو سانتيز، كيدير الدور نتاع لا فوتو سانتيز. دابا الدور ديال الفوتو سانتيز كيدير التركيب الضوئي، كيشبه المومبران اللي ديال التيلاكويد. كنعرفوا الكلوروبلاست ديال الخليه النباتيه ياك، وهذا الكلوروبلاست ديال الخليه النباتيه لداخل فيه كاين بحال هو ديال الكلوروبلاست، بحال شي فران. لداخل كاينين فيه واحد الخبيزات بحال تيتسماو التيلاكويد. هذاك لا مومبران ديال التيلاكويد كيدير لا فوتوسينثيز عند لي فيجيتو اوكاريوت. وبالنسبه لي فيجيتو لي سيانوباكتيري بروكاريوت عندهم مومبران انتراسيتوبلازميك كيدير هذا الدور ديال لا فوتوسينثيز. وعاد السيتوبلازم وعاد النيكلويد. قلنا النيكلويد هو الماتيريال جينيتيك كروموزوميك بالنسبه للسيلول بكتيريان، والريبوزوم باش كدير تراديكسيون اي انسي دو سويت. يلا باسون ديريكتومون شي لي زوكاريوت. واحد العالم كبير هو لي زوكاريوت، هما اللي كاين حاليا دابا واللي كيبانوا بزاف وهما اللي بكثره. دونك لي زوكاريوت هما اللي يعني اللي بكثره واللي عندهم لاباريسيون ديال الريتيكولوم اندوبلازميك لاباراي دو غولجي. يعني بدات كتظهر عندهم هادو لي ريتيكولوم اندوبلازميك لاباراي دو غولجي. لو نوايو ديجا لو نوايو داير بها يعني واحد الجدار اللي كيحمي هذاك الماتيريال جينيتيك، الميتوكوندري و بيروكسيزوم، ليزوزوم اي انسي دو سويت. بالنسبه ليزوزوم كيلعب دور ديجيستيف بالنسبه للخليه الحيوانيه، وبالنسبه للخليه النباتيه اللي كيلعب الدور ديال ديجيستيف يعني هضمي ديغراداسيون هو الفاكيول، هي الفاكيول بالنسبه للخليه النباتيه. بالنسبه لي زانيمو كلوروبلاست لي فيجيتو، بالنسبه صافي. دونك الكلوروبلاست شي لي فيجيتو عنده الدور نتاع لا فوتوسانتيز. لور نوايو كونتيان دو كروموزوم، النواة عندها فيها دي كروموزوم لا دي ان اي بروتين هيستون اي ان ou plusieurs nucléoles. واخا les cellules eucaryotes contiennent des cytosquelettes formés de filaments protéiques et se divisent par mitose. يعني هي عندها واحد السيتوسكوليت غراس الباروا فيجيتال بيكتو سيلولوزيك اللي عندها اللي هو ريجي هذيك لا فورم. il y a différence essentielle entre cellules animales et végétales. كاين واحد الفرق ما بين الخليه النباتيه والخليه الحيوانيه. الون les cellules animales n'ont pas paroi rigide autour de la membrane plasmique. ما عندهمش واحد الباروا ريجيد. الخليه الحيوانيه ما عندهاش باروا ريجيد بيبتو سيلولوزيك. دونك il n'a pas un chloroplast، ما عندهاش كذلك كلوروبلاست حيت ما كيديرش لا فوتوسانتيز. البوسيد شنو عندهم هاد لي سيلول انيمال؟ عندهم لي زوزيم. لي زوزيم عنده دور ديجيستيف et des centrioles. Leur division se fait par constriction de la cellule. يعني constriction بحال تقول ملي كتبغي تقاد شي قريصه كتشد ديك القرصه بحال اللي كتخنقها، يعني باش تخرج من العجينه قرصه، يعني كتبقى تقطع بشويه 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 حتى تقطع كلشي. هذيك هي ايترونغلومون سيلولير، يعني اختناق خلوي، يعني كتبقى تخنق حتى كتخرج كلشي قرصه كامله. Les cellules végétales sont entourées par parois pictocellulosiques. بالنسبه للخلايا الحيوانيه دايرين بواحد الباروا بيكتوسيلولوزيك، هو هذا، هو كيبان ريجيد. فوالا هو هذا. دونك
Leur cytoplasme renferme une ou quelques grandes vacuoles. cytoplasme فيه شي وحده او لا بعض الفاكيول، وهاد لا فاكيول بو اتاندر كتوصل ل 80% دو فوليوم سيلولار، يعني من الحجم الخليه كامله كتقدر توصل ل 80%. Et limité par une membrane appelée tonoplaste. هاد الممبران سميتو tonoplaste. tonoplaste اللي كيدور بالفاكيول، هذاك الممبران ديال الفاكيول سميتو tonoplaste. Il renferme de l'eau، فيه اللو، فيه الماء، des molécules organiques et des molécules inorganiques، كاين فيه مواد عضويه ومواد غير عضويه، ainsi que des composés toxiques، فيه حتى المواد السامه. Les vacuoles jouent également un rôle digestif semblable à celui des lysozymes. بالنسبه للفاكيول عندها واحد الدور ديجيستيف كيشبه الدور ديال ليزوزيم. ليزوزيم عند الخليه الحيوانيه والفاكيول عند الخليه النباتيه. الخليه النباتيه عند ديك الفاكيول عندها دور ديجيستيف، والليزوزيم كذلك عند الخليه الحيوانيه عنده دور ديجيستيف. لي سيلول فيجيتال كونتيان دي كلوروبلاست. هاد الكلوروبلاست هو اللي كيعطيها الفعاليه انها دير الفوتوسانتيز. هذا هو الكلوروبلاست، دير بحال شي فران. وهاد الخبيزات اللي كتشوفوا فوالا هنايا وهنايا وهنايا كيتسموا دي تيلاكويد. فوالا كل وحده كيتسمى تيلاكويد وعندها مومبران. هذاك المومبران ديال التيلاكويد هو اللي كيدير لنا الفوتوسانتيز. وشنو المعنى نتاع الفوتوسانتيز؟ النبذه فقط هو انها كتشد لينيرجي لومينو كتحولها لانرجي شيميك اون سو فورم دا تي بي، كتحول من طاقه ضوئيه الى طاقه كيميائيه عباره عن ا تي بي، اي انها كتشد لانرجي لومينو غراس هذاك لي بيغمون كلوروفيليا، وكتشد من الوسط ديالها لي سيل مينيرو ايلو، المواد الاملاح المعدنيه والماء، وكتشد هاد الاملاح المعدنيه وكتردهم من يعني من املاح معدنيه وضوء المواد عضويه قابله للاستهلاك بحال الجليكوزيان سي دو سويت. فهمنا؟ ولا لاميدون اللي هو عباره عن خزان يعني نباتي، تخزين نباتي وجليكوجين بالنسبه للحيوانات. دونك قلنا ان الفوتوسانتيز هو كتحول المواد معدنيه الى مواد عضويه. وخلاص لا فوتوسانتيز كدوز جوج المراحل، المرحله الضوئيه والمرحله الليل. المرحله الضوئيه هي اللي كتستعمل يعني كتكون فيها غير الطاقه الكيميائيه عباره عن ا تي بي، وعاد وفي هذه الفتره هذه ديال الصباح كتلقى النبته كتشم سي او 2 كتطرح الاكسجين في الوسط الخارجي. الوغ في الليل شنو كتنفس بحالنا، يعني كتاخذ الاكسجين وكتطرح سي او 2. في الصباح كتستعمل كتنتج لا تي بي، وفي العشيه كتنتج مواد عضويه، يعني كتستعمل داك لا تي بي باش تنتج مواد عضويه. il n'y a pas de centriole قلنا chez les végétaux supérieurs il n'y a pas de centriole، ما عندهاش centriole، ومن بعد نشوفوا الدور ديالو à cause de la présence d'un paroi rigide. Et les cytodérèse enfin méthode est différent de celle de animaux et se fait par la formation d'une cloison appelée fragment plaste qui se sépare de cellules feuilles. بالنسبه للخليه الحيوانيه راه كيكون غير اتروغلومون سيلولار، يعني انقسام عادي جدا كتبقى تختنق. بالنسبه للخليه الحيوانيه النباتيه ملي غتبغي تنقسم راه عندها باغوا ريجيد، عندها واحد الجدار قاصح، يعني باش بغيت دير الانقسام ديالها خصها دير واحد بحال اللي غتبني وسط منه عاد من بعد تفارق. شنو كيتسمى هذا؟ فراغمون بلاست اللي غيفرق ما بين الخليتين البنتين عادي القسم. فهمنا؟ فوالا دونك what means the difference between la cellule végétale et cellule animale. الوغ عندنا حنايا cellule végétale ها الباغوا بيكتوسيلولوزيك من السيلولوز، ها كلوروبلاست، الفاكيول. دونك ها لي كونستيتيون، يعني الفاكيول هادشي خاص غير بالخليه النباتيه، عندك الفاكيول كلوروبلاست وباغوا بيكتوسيلولوزيك. الوغ هنا كاين الحوايج اللي يعني مشتركه ما بين الخليه النباتيه والحيوانيه. وبالنسبه للخليه الحيوانيه شنو فيها اللي ما كاينش عند الخليه النباتيه؟ عندك ليزوزيم، سونترو
زوم وسنتريول، ما كاينينش عند الخليه النباتيه. وهادو بالنسبه يعني الحوايج اللي اون كومان مشتركين. هادشي خصو عافاك كيتنوطا. ديجا السيتوبلازم كاين عند هادي وعند هادي، ميتوكوندري كاين عند هادي وعند هادي، النوايو كاين عند هادي وهادي. يعني ريتيكولوم اندوبلازميك، ريتيكولوم اندوبلازميك روغو وليس بحال المهم اللي كاين تما. بيروكسيزوم كاين هنا وكاين هنا، يعني هادو اون كومان. يعني مومبران بلازميك كاين هنا وهنا، هنا كاين غير الباروا ما كاينش هنا. المهم الى ذلك كاينين دي زيليمون هادو خصهم يتنقلوا اللي مختلفين على الخلايا النباتيه. وهنا كذلك راه قلتهم في الاول. الوغ بقى الفيديو يتعاود بزاف باش الانسان يفهم. La variation morphologique, même si la cellule ou les cellules ont la même structure de base, elles n'ont pas la même morphologique. واخا عندهم نفس structure de base كيتكونوا من يعني من نفس الجسم الانسان. مثلا الخليه الحيوان عنده نفس، يعني هو حيوان سيلول انيمال دي سيلول انيمال، هو نفسه دي سيلول انيمال ولكن مختلفين بزاف ديال الحوايج. يعني par exemple, chez les animaux pluricellulaires, la morphologie de ces cellules varie à plusieurs niveaux. يعني كتختلف من بزاف ديال لي نيفو. Variation de la forme. بحال مثلا la forme de la cellule est très variée. Elle est généralement adaptée à la fonction de cellule et imposer la présence de cellules voisines. بحال مثلا la cellule hépatique ديال le foie. سيلول هيباتيك دو فوا، تنعرفوا لو فوا كيدير فيلتراسيون دو السون، كيدير ستوكاج نتاع الجليكوجين اي انسي دو سويت. الوغ كيخص يكون واحد لي فوليزيتي كيسمحوا لهذا الشيء باش يدخل. دونك هيا شوف الشكل ديالها. دونك غانيول دو جليكوجين، يعني هنا كيتخزن الجليكوجين. دونك خصو يكون الفيلوزيتي كبارين. بالنسبه يعني البرانسيب نوايو وميتوكوندريا وداك الشيء غيكون فيهم كاملين، ولكن هنا كاين فيلوزيت ميكرو فيلوزيتي اللي كيسمحوا باش الجليكوز يدخل ويتخزن هنا سو فورم دو جليكوجين، حيت الجليكوجين هو بزاف نتاع الجليكوز ملاصق مع بعضياتهم. فهمنا سيلول غينا شنو كدير فيلتراسيون دو سون، كتشد داك لازوط وهداك الشيء وانسي دو سويت لي دي الشيء كتخرجوا من الدم وكتصيفطوا البروستات كيصيفطوا ليجيكسيون سو فورم ديغي، يعني بول كيخرج. يعني كيخصها تكون عندها هاد لافاجيناسيون اللي غيسمحوا لها وعاد لي نيفرون انسي دو سويت بلا ما ندخلوا في لا سيلول غينال ولي فونكسيون ديالها. الوغ هنا سبيرماتوزويد قلنا الفلاجيل ديالو كبير اصلا باش كيتفورما الفلاجيل. السبيرماتوزويد راه كيدوز بزاف نتاع المراحل، انا نلخصهم غير هنايا. دونك سبيرماتوزويد ديجا زويد راه وصل لواحد المرحله نهائيه انه ديجا عنده الكونتوني الجينيتيك هنا. دونك الفلاجيل طويل وكيكون غيش اون ميتوكوندري. الميتوكوندري هو الموتور ولا لا بارتي انرجيتيك اللي كيعطي الطاقه. يعني كاين بزاف الفلاجيل اللي كيخليه ديبلاسا على الانتيريور نتاع لا فيميل باش يوصل اللوفيل فيكونديها، يعني يوصل البويضه المراه ولا الانثى باش يخصبها. هنا عاوتاني لي فوتوريسيبتور بالنسبه للرؤيه شنو فيهم؟ ديسك مومبراني. هاد لي ديسك مومبراني كتغير شي حويجات فيهم باش انهم يكابطيو لا لوميير، ولا ملي كتكابطاو لي لوميير كتغير شي حويجات فيهم. فيبريل هنا عاوتاني سميتو ميسكوستريي. كنعرفوا بان الخليه العضليه كتلقى فيها لاكتين الميوزين يانسي دو سويت باش ريشوشيون باكالوريا باش ممكن ندير واحد الكونتراكسيون. يعني نفس هانتا سيلول نيورونال شنو كنلقاو؟ دوندريت اكسون اي الغاميفيكاسيون. وهنا ديجا هنا يعني هاد السيلول يعني باش تكون يعني باش بور كيليا واحد كونديكسيون تاع واحد لانفلو نيرفو. هنا كاين غاميفيكاسيون. هاد الغاميفيكاسيون نلقاو قدامها غنلقاو دوندريت. يعني غادي يعاود يكون هنا واحد البرولونجمون اكسونال يعني وعاد غاميفيكاسيون. وهذا يعني كيبقى يتعاود بزاف ديال المرات باش كيبقى مثلا جا شي اشاره يعني حسيه كتجي لهنا وكتفرز واحد الماده هنا وكيكون ديجا دوندريت هنا. دوندريت الخليه يعني العصبيه اخرى هنا باش كتبقى تنتشر الرساله. دونك شنو نستافدوا من هذا الشيء هذا؟ نستافدوا بان ها هو نفس الانديفيدو، يعني نفس الخليه هي راه خلايا حيوانيه ولكن اون دي ستركتور
ولا لا فورم ديالهم على حسب الفونكسيونمون ديالهم. واخا عندهم لا ميم ستركتور دو باز، ولكن لا ستركتور مورفولوجي كتختلف، ما عندهمش. شوف المورفولوجي على حسب الدور ديال الخليه، وحده التخزين، وحده التخصيب، وحده كل وحده كيفاش دايره. لا فارياسيون دو تاي، ديجا قلنا لا فارياسيون دو تاي رانا ندخلو فيها. دونك لا تاي دو سيلو كتختلف. بكتيريا شحال 1 ميكرومتر، يعني 1 10 على بويسونس موان 6 متر. اي بالنسبه لوف 7 سنتيمتر ديامتر، بيان سي دو سويت. دونك الخليه النباتيه والحيوانيه كيكونوا كبارين بزاف. ليكزامبل دو سيغتان نورون، بعض الخلايا مثلا بحال لي نورون كيوصلوا 1 متر. بالنسبه للنيرف سياتيك، النيرف سياتيك هو داك كيقول شي واحد راني مريض بالسياتيك، راه النيرف سياتيك هو اللي كيكون فيه نيرف حركي وحسي او ميم طون كاين في الرجل الانسان. المهم تيوصل حتى ل 1 متر. ما عليناش. فارياسيون دو ستركتور، فوالا مثلا نشوفوا هاد ميلو بلاست، هادي واحد الجلوبيل بلونش، باش ان يعني ها هي التصاوبات، هادي اللي هو هو الاسوس. هنا باش غادي توصل للصون لي غرانولاسيون كيتزادوا، وحتى النويو ديالها كتولي ديفيزي اون 3، يعني كتولي ميلتو لوبي، يعني كتنقسم ثلاثه. ها النويو كيفاش ولاو، يعني تزاد الحجم ديالها، وتزاد ثاني غرانولاسيون، وتا النويو يعني انقسمات لثلاثه، ماشي انقسمات بقات غير ديك اللوبيسيون اللي تفرعات، فهمتي. هادي سي اون تاب دو ماتوراسيون، يعني من هنا لهنا راه ماتوراسيون، يعني تطورات. اريثروبلاست يانسي دو سويت. شوف كيفاش كيولي حتى الاخر، يعني شنو كيدير، كيفقد النواه ديالو عاد ولا تيولي لي زيماسي. لي زيماسي هما سميتو الكريات الدمويه الحمراء. الكريات الدمويه الحمراء هما لي زيماسي. دونك لاحظوا معايا بان الماتوراسيون ديالها، الماتوراسيون ديال هذه الحجم والنويو انسي دو سويت، الماتوراسيون ديالها، التطور ديال هذه شنو دارت، فقدت النواه ديالها، ما بقاتش عندها نواه، يعني دازت من هذه المرحله غي التولو وسيت، ما كتبغيش تنطق ليا واخا كنعيا نطقها. ولات من بعد ديفلوبمون ديالها، ولا النويو مشات فقدت النويو ديالها، ولات ايماسي، يعني لي زيماسي وخلاص. هيموغلوبين هو واحد البروتين كيكون داير بلي زيماسي، هو اللي كينقل الاكسجين او روبو او ان اكتيفيتي. يعني كاين حتى خليه، يعني سيلو دو غون لي غلوند مامير هما ديال الثدي. شوف كيفاش كيكونوا في الحاله العاديه ديالهم. اوروبو يعني المراه ما والده ما حتى شي حاجه، ولا الانثى ما والده ما حتى شي حاجه. منين كتولي مثلا المراه كتولد، ان فوا كتخرج الولد، بحال اللي كيتستيميلاو هذوك لي غلوند مامير هذاك ديال الصدر، يعني ديال الثدي، وكيجي الولد كيشد الراس ديال الثدي ديال الام ديالو، ان فوا غيعض ولا يقيس بحال اللي كيستعملهم صافي الحليب تيخرج ديك الساعه. دونك ها اون غوبو و اون اكتيفيتي، يعني في الخدمه كيفاش ولات. وصلنا لي فيروس. دونك لي فيروس هما دي، يعني ما نقدروش نعتبروهم دي زيتر فيفون. Donc, les virus sont des particules inanimes constituées par l'assemblage de macromolécules et non des macromolécules مجموعين. Ils ne sont généralement pas considérés comme êtres vivants، يعني ما يمكنش نعتبرهم ككائن حي. Leur taille est plus petite que la cellule bactérienne، صغير بزاف من الخليه البكتيريه، يعني كيوصل 0.3 ميكرومتر، وبالنسبه للخليه البكتيريه كان 1 ميكرومتر. دونك ils n'ont pas d'aspect structural de type cellulaire، ما عندهاش واحد لاسبي، يعني واحد الشكل كيشبه الخليه. leur forme et leur structure sont très variées، يعني بالنسبه للحجم ديالها structure راه مختلف بزاف. les virus sont constitués par un enveloppe protéique différent، يعني عنده واحد الممبران ديفيرون بلازميك ابلي كابسيد. ها فوالا الكابسيد، وهاد الكابسيد الداخل ديالها شنو كاين، الكونتيان الماتيريال جينيتيك، يعني الداخل ديال الكابسيد هي ديال الكابسيد، الداخل ديالها الماتيريال جينيتيك. وهاد الماتيريال جينيتيك سواء غادي يكون سو فورم دا دي ان
ou là sous forme d'ARN. Chez certains virus, tels que virus immunodéficience humain يعني فقدان داء المناعة المكتسبة اللي هو VIH responsable du sida او كورونافيروس مثلا ADN مثلا فوالا ان ADN مثلا بحال شي مثلا السيدا كورونافيروس راه ديجا ان ARN يعني عنده هاد الماتيريال جينيتيك ان ARN. Le capsid est entouré d'un enveloppe lipidique externe qui dirige dans la membrane plasmique de la cellule hôte. يعني ملي غيبغي يخرج من الخليه اللي هو داخل ليه، حقاش هو ما يقدرش يعيش الفيروس، ما يقدرش يعيش بوحده، يعني دائما كيتطفل على الخلايا. يعني شنو كيدير ملي كيبغي يخرج من الخليه؟ كيشد داك لا ممبران بلاسميك ديال الخليه اللي هو فيها، وهو خارج وهو كيدوروا عليه حتى كيدور الدوره ديالو وها هو خرج منه. يعني استغل داك الممبران بلاسميك ديالها ولا الممبران وخدا سيلول اوت، خداه من سيلول اوت. لو فيروس اي بورجون يعني بحال هكا مثلا هذه هي الخليه غادي يبقى يخرج من لهنا. الوغ دونك لو بورجون شوفوا كيفاش كيتبورجونا الفيروس وغتفهموا. وانا ان شاء الله جو لو فري دابا غادي نشوف شي طريقه كيفاش نديرو. Le virus bourgeonne à la surface de cette cellule. Des protéines virales s'insérant de cette enveloppe. يعني certains virus ARN comme virus le VIH. فوالا كنت غلطت. فوالا بالنسبه للفيروس VIH راه سي ان ARN، قالك سي ان فيروس ARN comme le VIH و كورونا فيروس هو sont appelés de عندهم واحد الترانسكريبتاز. هذه هي النقطه اللي بغيت نوصل ليها، ما بغيتش نتعطل في هذا الشيء وراه ديجا شرحت هذا الشيء. دونك il permet de synthétiser l'ADN viral. ما عليناش، كاين ترانسكريبتاز اللي كنعرفوا عادي هو اللي كيشد ليا l'ADN وكيردوا ليا ARN، ولكن الان عندنا الترانسكريبتاز انفيرس يعني الناسخ العكسي، بمعنى عندي ARN وغيردوا ليا ADN، بمعنى VIH ولا انسي دو سويت منين غيبغي يدخل الخليه النباتيه ولا الحيوانيه ولا بكتيريا غادي يلقى هاد الخلايا هادو عندهم ADN في الجينوم ديالهم. يعني ADN ماشي ARN، يعني خصو هو يتحول لADN. شنو غيستعمل واحد لونزيم سميتو ترانسكريبتاز انفيرس اللي غيقلب لهم من ARN لADN. وديك الساعه من بعد ممكن يتبع الفيروس جوج نتاع لي سيكل وحنا غادي نشوفوهم الان. فوالا لي سيكل نتاع الفيروس بالزربه بلا ما ندوزو لهذا الشيء هذا. دونك كاين دو تيب نتاع لي سيلول، كاين السيلول ليتيك وكاين السيلول ايزوجينيك. بالنسبه للسيلول ليتيك هو ان الفيروس كيولي ان فوا تيدخل الخليه، شوفوا كيفاش كيدخل وكيبيكي الماتيريال جينيتيك، ها هو الماتيريال ديال الجينيتيك هنايا، ومن بعد كيشد لي الماتيريال نتاع الخليه وكيبقى يصنع نفسه. يعني ديجا هو عنده ماتيريال جينيتيك، وديك الماتيريال جينيتيك كيصنع له الكابسيد، كيصنع له الشكل ديالو لا فورم ديالو الماكروفاج انسي دو سويت، داك الشيء كاع اللي كيخص به باش كيكمل باش كيصاوب دي فيروس اونتي. تلاحظوا معايا هذا وهذا كيشبهوا لهذا الفيروس الاول اللي دخل. يعني كيولي هذيك لا سيلول اللي دخل لها كتولي بحال اللي كمعمل كتصنع داك الفيروس، يعني كتبقى تصنع غير داك الفيروس وكيبقى منتقل بالالاف ديال لي فيروس حتى كيوقع ليكلاتمون ولا لا ليز نتاع الخليه. ليز بمعنى انها صافي كتفرتت الخليه ما كتبقاش حيه، كتسمى عليه باش كتسمى سيكليتيك، بمعنى ان الخليه صافي ما بقاتش كتدمر انسي دو سويت. بالنسبه للسيكل ايزوجينيك شنو كدير؟ الفيروس كيدخل الا كان ARN كيولي ADN، شنو كيوقع؟ كيتانتيغرا في الخليه، يعني كيتانتيغرا في الجينوم، يعني في الجينوم تاع الخليه. فهمنا؟ دونك هذه راه سيلول بكتيريا، هذه راه باينه سيلول بكتيريا حيت ما كاينش باغوا نيوكليير هنا انسي دو سويت. دونك هذه سيلول بروكاريوت، يعني نفس ليكزومبل غيوقع بالنسبه للسيلول بروكاريوت الاوكاريوت انسي دو سويت. دونك ها هو دخل لا دي ان جينوميك ديالو هنا. ملي كيدخل لا دي ان جينوميك الخليه ملي كتبغي تنصاوب لي بروتيين ديالها كيتصاوبوا هاد لي بروتيين، يعني ما بقى حيت ديجا ها هو دخل دابا انتيغرا. يعني لي بروتيين النوب الاولى قبل ما يدخل كانوا عاديين، يعني الريبوزوم انسي دو سويت، ولكن ملي غيدخل هو وليت وقع حتى الترانسكريبسيون ديال البارتي ديالو، يعني النسخ ديال البارتي ديالو، ولي بروتيين ما يبقاوش كيف ما كانوا، يعني الفونكسيونمون ديال الخليه ما يبقاش كيف ما كان، والخليه كتبقى تموت بشويه حتى غادي تقضي على الخليه.
يعني هكا يعني النوب الاولى كاينه السيكليتيك يعني كتدمرها في الحاء، وهنايا كتبقى معها حتى الخليه تتموت، يعني ما كتبقاش قادره انها توفر لي بروتين والمسائل الضروريه للخليه، حيت الماتيريال جينيتيك هو كلشي في الخليه حتى كتموت الخليه. وهذا وان كان من توفيق فمن الله تعالى، وان كان من خطأ فمني ومن الشيطان. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله.